يا دنيا، اسمي دنيا. دنيا، انت شايفه ايه الفرق بين المعاكسات زمان ودلوقتي؟ المعاكسات زمان كان عارفه في احترام يعني للست وهي خارجه من الشارع بتاعها. دلوقتي انا بتعاكس وانا نازله من البيت، وانا على باب البيت، يعني على باب العماره. يعني حسب مثلا دي بنت حتته بيعاكسوا اي حد؟ ما حدش بيعمل احترام، ما فيش اي احترام. مثلا دي بنت، ممكن دي اختك تعمل فيها كده او الكلام دوت. الاسلوب اتغير، شايفه ان الاسلوب اتغير جدا، وبقى في وقاحه بطريقه يعني وحشه، بطريقه فظيعه. ايه الكلمات اللي بتتقال لك لما بيجي عكسك لا اللي هو ايه يا بطل، ايه مش عارفه ايه، وكلام يعني ما ينفعش. معاكسات بتضحكني، في حد يقول كلمه تضحكني بس انا مش بنتبه له. في ناس تانيين المعاكسات دي بتديهم ثقه في نفسهم شويه، تمام؟ يعني عاكس على شكلي، عاكس على ستايل لبسي، عاكس يعني على حد. في اسلوب معين كده مهذب في المعاكسه، ده بيعجب البنت، بيعجب البنت، بيديها ثقه. انسان بصراحه ما عندوش اخلاق اصلا. طب انت رايك في اسلوب زمان ودلوقتي، شايف ان هو اتغير؟ ايوه طبعا، هو اتغير في الكلام. يعني كل ما بيقرب اكتر لكلام اسوأ، يعني كلام اسوأ، يعني ممكن كمان يكون مش لازم يكون كلام حلو، ممكن يقولك شتيمه اصلا. انا بعكس. طب انت شايف الشباب ثواني، هو بيتحرك، شايف الشباب بيعكسوا ليه؟ إيه دي حاجه ترجع لهم هم بقى، ما حاجه ترجع لهم هم. لا انا عن نفسي ما بعكسش. طب انت شايف الشباب ليه بيعكس؟ لا مثلا بيكون قلة احترام، مفيش يعني نقص، مش اكتر. انا شايفه كده، يبقى نقص يعني. انا شايفه ما اكيد كل حاجه ولها سبب برضه. ما البنت لو ماشيه كده محترمه في الطريق برضه مش هيعكسها الشاب، الا اذا برضه الشاب ممكن يكون مش محترم والبنت محترم برضه بيعكسها الشاب. متضايقه طبعا. بتحسي كده ان انت واثقه من نفسك وان انت جميله ما بتتعكسي؟ يعني في ناس بتقول لك ان البنت اللي بتتعكس دي بتبقى تحس بثقه كده في نفسها ومبسوطه. لا في الكلام ده كبنت بقى بالنسبة لي مفيش حاجة، عادي. انت مش بيهمك يا مش بيهمك ولا تبصي عادي؟ لا عادي، اللي هو بيعكس عادي براحته، يعكس مش دماغ يعني. طب ايه رايك في الكلام اللي بيتقال ان البنت اللي بتعكس بيديها ثقة في نفسها وبتبقى مبسوطة؟ انت مع كده بتبقى مبسوطة؟ ما ساعات يعني انت فاهمة ان هم بيقولوا كلام بس مش عارفة والله. طب انت بتعكس ازاي؟ بيقولوا لك ايه؟ بيقولوا لك في الشارع صراحة كده بتقالك انت ايه يا قلبي ايه يا جميل.